شهود العيان. المذيع يسأل والشاهد يجيب، وإذا الشاهد ما جاب وما تذكر كان في مين يذكره. أما الآن حتى الشاهد ما عاد يلزم. فعندما يسأل الشاهد مثلا حول حمص عن حقيقة أن الجيش السوري يستخدم الطيران في قصف المدينة، تم التعرض لبعض المناطق بالطائرات، تؤكدون أم تنفون هذه الأخبار؟ والمتصل الذي سمي بالناطق باسم الهيئة العامة للثورة السورية ينفي ذلك. لا أخي كريم، هذه الأنباء لم تحدث صراحة. كان هناك تحليق الطيران الحربي والمروحيات في بعض نواحي المدينة، لكن لم يتم استهداف أي منطقة داخل مدينة حمص بقصف الجو. ولكن الحصاد نفسه لم يتخذ كلام الشاهد ثقة كالعادة، وأورد في النشرة ذاتها أن طائرات الجيش السوري تستخدم في قصف المدينة. وقد تصاعدت حدة الحملة العسكرية التي يشنها الجيش والأمن في عدة مناطق في حمص، وقال ناشطون إنه تم استخدام الطائرات في القصف. ما كان يذاع عن سوريا كان يقال على ذمة الشاهد لرفع المسؤولية. أما الآن وعندما ينفي من يقولون إنه يتحدث بما يجري من حمص وفي حمص، ينفي أن تكون الطائرات تستخدم في القصف والتدمير، ثم تأتي المحطة لتقول خلاف ذلك في النشرة نفسها. فما مصادرها؟ وعلى ماذا اعتمدت؟ وما مبرر الخبر وصياغة الخبر؟ أسئلة نطرحها ولا جواب عندنا. كلام الشهود يؤخذ على محمل الجد عند اللزوم، وعلى محامل أخرى عند اللزوم أيضا. فشاهد آخر على العربية يتحدث عن مسيرة السبع بحرات التي خرجت بتاريخ 12 من تشرين الأول، فيصفها بالمسيرة الفاشلة. وبعد مسيرة التأييد الفاشلة التي نظمها ورد الدمشقيون وريف دمشق على هذه المسيرة الفاشلة. وعلى هذا المقياس، إن كانت مسيرة السبع بحرات فاشلة، فمسيرة سعد الله الجابري التي خرج فيها السوريون في حلب بتاريخ 19 من تشرين الأول أيضا مو فاشلة، هي رسبة مشي الحال. المحامي علي عبود من طرطوس توقع الكثير ورأى في مهنته الكثير، ولكن لم يتوقع يوما ربما أن يصل البل إلى ذقنه، ولكن ذلك حصل. تم الاتصال به منذ أيام للاطمئنان عليه، لأن خبرا أذيع عن وفاته على يد الأمن السوري في طرطوس طبعا. بتاريخ 14/10/2011 كان يوم جمعة حوالي الساعة 10 إلا ليلا تقريبا بهالجد وجد اتصال من أحد أصدقائي هيك في لهفة وقلق. سألني علي وينك؟ قلنا له أنا في قال منزلين خبر على الجزيرة مباشرة صفحت على الفيسبوك إنه مقتل المحامي علي عبود برصاص الأمن السوري في مدينة طرطوس. لا اطلاقا وهي هويتي النقابيه كمان، وضمن ضمن مجلس نقابه محامي طرطوس ما في غيري اطلاقا بهذا الاسم هذا اطلاقا. تم امن علي عبود، وهذا الخبر عاري تماما عن الصحه، وهي انا قدامكم. وهي قصه بقدر ما تكررت في سوريا وعن سوريا بقدر ما مللنا الحديث والتحليل فيها، ومللنا طرح الاسئله. فلنترك في هذه المرة كل الأسئلة لكم مع إجاباتها. ونختم تقريرنا بهذا المقطع الذي نشرته شبكة أوغاريت المعارضة على موقع اليوتيوب. ومن يتابع المقطع يلحظ فيه جنودا سوريين، منهم من هو جالس ومنهم من يمضي بعض وقته بالمزاح المتعارف عليه بين رفاق الخدمة، ويلجؤون في ذلك لما توفر على جانب الطريق من عصي أو أعواد بلاستيكية أو ما شابه. هذه المرة لم نعرض عنوان المقطع منذ البداية، لأن أي عنوان قد يتوقع لهذا المقطع إلا العنوان الذي تم تنزيل المقطع على أساسه. العنوان يفيد باشتباك بين جندي منشق وآخر يريد قتله ربما. أيضا نعرض المقطع ونعرض العنوان ولا تعليق.